السلام عليكم. أنا اسمي هويدا أسامة، عندي 20 سنة، بدرس في فنون جميلة الزمالك جرافيك. وأنا لسه في سنة أولى. أنا عضو جديد في برنامج أرتاوي هنا في القناة، وإن شاء الله هعمل فيديوهات عن الألوان المائية. فالنهاردة هنتعلم 12 تكنيك عن إزاي نقدر يعني نعمل كذا تكنيك في الخلفيات أو في العنصر نفسه اللي احنا هنرسمه بالألوان المائية. فالنهاردة هستخدم ألوان بانجو اللي هي زي دي 24 لون، وكمان هستخدم فرشة وسط هي مقاس 8 تقريبا، مقاس 8. وهستخدم كوباية مية وفوطة أنشف فيها الفرشة أو مناديل. خلينا نبدأ أول تكنيك. أول تكنيك معانا اسمه wet on wet أو مبلول على مبلول، وهو يعني زي الواضح من اسمه ان انا هبل الورق قبل ما اشتغل. فانا بس عايزه ابل مربع، مش عارفه هو باين ولا لا المربع اللي انا حددته. لازم مقدار الماء اللي احنا نحطها ما يبقاش كتير قوي ولا قليل قوي. فانا هاخد لون، ممكن اخد ده مثلا، فحتة اي حتة، وهبدأ ان انا اوزع اللون بتاعي. اول ما هبدأ احط اللون هتلاقي ان هو بيتفرش لوحده مع المية اللي انا حطيتها، يعني انا مش محتاجة ان انا ابذل مجهود كبير. ده بيبقى التكنيك ده بيبقى سهل في الخلفيات، ان هو ما بيبقعش بسرعة زي بقية التكنيكس. بس كده بالبساطة دي. تاني تكنيك واللي هو wet on dry او مبلول على ناشف، يعني الفرشة بتاعتي او اللون بتاعي هيبقى مبلول عادي والورقة نفسها هتبقى ناشفة، يعني مش هبل الورقة قبل ما اشتغل. فهبدأ ان انا احط اللون على طول من غير ما ابل الورقة. انا هنا بشتغل على ورق خشن ماركة كانسون من الوان، فهتلاقوا ان الملمس بتاع الورقة باين شوية. التكنيك ده انا بفضله، بس هو محتاج ان الواحد يكون سريع شوية وهو بيشتغل، لانه ما بيبقاش سهل، يعني ممكن يبقع بسهولة. يعني يفضل لو انت في الاول او لو بتشتغل في مساحة واسعة يفضل ان انت تستخدم ويت اون ويت. تالت تكنيك معانا هو التدريج. برضو هنعمل تدريج، واحد ويت اون ويت، واحد ويت اون دراي. هاخد ازرق، هاخد شوية مية عشان نبل الورقة. ده التدريج الويت اون ويت. نبل المربع بتاعي كويس، ناخد اللون. اللون طلع خفيف قوي، بس انا عايزه اتقله عشان اوريكم بس التدريج. طالما الورقه مبلوله ممكن اتاخر عادي في ان انا ادرج، مفيش اي مشكله، يعني مش هتنشف بسرعه. نضفت الفرشه، انشفها بالسنه، وابدا ان انا اخد من اللون بتاعي وانزل تحت، نشف شويه. طالما الورقه لسه مبلوله ممكن ارجع اعيد تاني على الالوان بتاعتي. بس كده. رابع تكنيك هو التدريج برضو، بس ايه، على ناشف. هاخد برضو الازرق بتاعي، خلينا تحت في الواسع، خليني هنا.
طالما الورقة ناشفة هتنشف بسرعة، فانا محتاجة ان انا اشتغل بسرعة. بالفرشة بتاعتي نشفها شوية وابدأ اني اخد من تحت. ده التدريج على ناشف. هناخد برضو نفس التكنيكين دول اللي هما التدريج بس مع لونين مختلفين عشان تعرفوا ازاي ممكن ندخل لونين مع بعض. اول حاجة عايزة اكون بس الوان. ممكن اخد هنا اصفر، مش باين انا بعمل ايه. ماشي. اخد اصفر، مش حلو كده. اول تدريج هيبقى التدريج على مبلول. هندل برضو المربع كمية مية متوسطة متوسطة، بحيث ان انا لو جيت قلبت الورقة المية ما توقعش مني وبرضو ما تبقاش ناشفة قوي. هبدأ احط اول لون الازرق، بالفرشة نشفها بس سنة بسيطة وادرج بيها. بعدين اجيب الاصفر المخضر ده، دايما التكنيك المبلول على مبلول ما بيبقاش سهل التحكم فيه، يعني مهما عملت ما بتبقاش متوقع النتيجة في الاخر هيبقى شكلها عامل ازاي لما تنشف. فعشان كده في الشغل الواقعي بيفضل ان احنا نشتغل ناشف مبلول، قصدي على ناشف. بس كده هسيب دي. تاني تدريج هستخدم برضو نفس الالوان بس هتبقى مبلول على ناشف. نغسل الفرشة نشفها شوية، هدرجها على مفيش لان انا مش هحط الاصفر دلوقتي، هسيبها لما تنشف خالص وبعدين احط الاصفر بتاعي. كده الازرق نشف، فهبدأ دلوقتي احط الاصفر. نعمل الفرشة نشفها شوية وادرج. بس كده.
بعد كده التكنيك اللي بعده مش مهم بقى ان انا اشتغله مبلول على مبلول او مبلول على ناشف، لان انا هستخدم الملح. مش عارفة سمعتوا عن ده قبل كده ولا لأ، بس انا محتاجة اعمل لون غامق. هو عادي هيشتغل على اي حاجة، بس عشان بس تشوفوا التأثير بتاعه عامل ازاي، هحاول ان انا اعمله على لون غامق عشان يبان اكتر. لازم في التكنيك ده يكون المية بتاعت اللون كتير، وكمان البيجمنت او الصبغة او اللون بتاع اللون نفسه يكون تقيل. هنا عندي ملح، ناخد شوية. نتأكد بس ان هي مبلولة، لان هو لو مش مبلول مش هيشتغل. انا محتاجة اتأكد ان كل حاجة مبلولة. بس كده. بس التكنيك بقى بتاعه او التأثير بتاعه هيبان لما ينشف، فانا هسيبه لحد اخر الفيديو، وبعد كده هقرب عليه عشان تشوفوا انا بعمل ايه. التكنيك اللي بعده هو بالبلاستيك فيلم، او اللي هو انا مش عارفه اسمه ايه غير كده بس هو البلاستيك اللي هو بنغطي بيه الاكل ده. فانا برضو محتاجه اني اعمل لون غامق. لازم برضو في التكنيك ده يكون البيجمنت كتير والمية كتير. هنا انا قطعت واحدة صغيرة، حاول ان انا اكرمشها شوية واحطها فوق المربع بتاعي. بس كده، واسيبها لحد ما تنشف خالص، وبعدين اشيلها برضو واوريها لكم في الاخر هتبقى عامله ازاي. التكنيك اللي بعده هو قلم الشمع او الشمع الابيض. اقلام اللي هي الشمع اللي كنا بنستخدمها واحنا صغيرين، بس دي الوان شمع ابيض. فالمفروض ان هي بتعمل زي معازل. هوريكم دلوقتي شكلها بيبقى عامل ازاي. دلوقتي انا رسمت اي حاجة عشوائية، نيجي برضو بلون غامق عشان يبان. بصوا قصدي ايه. بس كده. بعد كده عندنا تكنيك ازاي نشيل هو شبه ده شوية بس مش بيشيل، يعني ما بيبقاش ابيض قوي زي ده. فيعني هو احنا بنشيل المية بالفرشة. هوريكم ازاي دلوقتي. يعني هنا اعمل مربع، بعدين هاجي اغسل الفرشة خالص وانشفها كويس جدا. بعدين اجي على المنطقة اللي انا عايزة اشيل منها اللون
واشيله بالطريقة دي، اشيل حتة وانشف في الفوطة او المنديل. دي ممكن تعمل هايلايتس حلوة، بس طبعا مش تبقى ابيض زي دي. بالشكل ده. التكنيك اللي بعده عايزة اعمل لون حلو. الاخضرات ماشي، خليه اخضر، بس لا عايزة لون غامق برضو نفس اللون. مش مشكلة. التكنيك ده برضو محتاج ان هو اللون يكون غامق والبيجمنت فيه كتير، والمية تكون متوسطة او كتير بس ما تكونش ناشف، يعني ما ينفعش، مش هيشتغل لو هو ناشف. انا هعمل مربع كده غامق حلو. نضف الفرشة بتاعتي وبعدين انقط مية بالفرشة. هو طبعا مش باين اي حاجة، بس انا هبقى اقرب لكم لما ينشف واوريكم هو بيعمل ايه. بدأ يبان شوية، بس كده. ده التكنيك ده بيبقى حلو جدا في الخلفيات. هو كلهم فعلا بيبقوا حلوين في الخلفيات، بس ماشي. اخر تكنيك معانا هو تكنيك اللايرنج، او ان انا احط لون وارجع احط عليه طبقة لون تانية، مية لون. فانا عايزة احط لون فاتح عشان اوريكم التأثير اللي بقول عليه، بس هو لازم قبل ما احط قبل ما احط اللون اللي بعده لازم يكون ناشف. فانا هعمل مربع ده واستناه ينشف وبعدين اديله طبقات تانية. كده المربع بتاعي نشف. فانا دلوقتي هقولكم بنستخدمه في ايه. لو انا دلوقتي عملت اللون ده وبعد ما نشف حسيت ان هو محتاج يصفر اكتر، فهعمل ايه؟ اكون هنا اصفر، اكون اصفر هنا، مية لون حاجة خفيفة يعني مش تقيلة. وبعدين هاجي فوقيه وهو ناشف اروح مدياله مية لون بالشكل ده، فهيبقى نفس اللون بس هيصفر شوية. الحركة دي بقى بتنفع جدا. هو واضح ان هو ما كانش ناشف 100%، فراح مبقع من هنا، بس هو لو ناشف كويس مش هيعمل كده. بس يعني هي الفكرة وصلت بتاعت التكنيك. دول كانوا ال12 تكنيك بتوع النهاردة. هسيبهم ينشفوا خالص وهوريكم كل الحاجات دي من قريب. كده كل المربعات بتاعتي نشفت وهما بينشفوا. ده شكله معجبنيش فعملت واحد تاني عايزة اوريهولكوا. هو ده بنفس الفكرة بتاعته. حطيت هنا اصفر شفاف وحطيت هنا بينك شفاف، وهو احتفظ بنفس اللون بقى، بس بقى مدي على اللون اللي انا حطيته. بس فعايزة بقى اشيل الحاجات دي واوريها لكم من قريب. ده كان الفيديو بتاع النهاردة، اتمنى تكونوا استفدتوا منه. لو عندكم اي سؤال او استفسار اكتبولي تحت في الكومنتس وانا هرد عليكم. ولو عندكم كمان اي اقتراحات لفيديوهات جاية برضو اكتبوها عشان ممكن اعمل منها اللي اقدر عليه. وبس كده، مع السلامة.